موجة أخبار بهججة من CMC كرتون مصر كوميدي تحييكم، ونبدأها بالعناوين. قانون السايس يثير الجدل في شوارع المحروسة. منع الموظفين من دخول أعمالهم دون تلقي لقاح كورونا. إقبال تاريخي على تحويل طلاب التربية والتعليم للأزهر. الداخلية تخصص رقم ساخن للإبلاغ عن حرامية البنوك. 100 عقبة تحتفل بال13 والجزيرة ترد عندنا منه كتير. كانت هذه هي العناوين وإليكم الأخبار بالتفصيل. مع البدء التجريبي للقانون رقم 150 لسنة 2020 بشأن انتظار السيارات والمعروف بقانون السايس، أعلن دكتور خالد قاسم مساعد وزير التنمية المحلية أن القانون يهدف إلى تحقيق الانضباط في الشوارع وحماية المواطنين، فيما اعتبر المواطنون القانون بمثابة إتاوة جديدة بعد نشر أسعار ركنات السيارات بالقاهرة والجيزة، والتي بلغت 10 جنيه للساعة الأولى و5 جنيه لكل ساعة تالية، و20 جنيه للسيارات الأجرة و30 جنيه لسيارات النقل. مش بس كده، ده في كمان 300 جنيه شهريا لو هتركن عربيتك تحت بيتك، يعني وقفة العربية سواء تحت البيت أو تحت الشغل تقف على المواطن بحوالي مرتب شهر، ده غير البنزين. مش بس كده، ده لسه في كمان تراخيص سنوية ومخالفات مرورية وملصقات إلكترونية وشنط إسعافات أولية ودكاترة لعلاج الأمراض المستعصية الناتجة عن المعاملات الحكومية. في سياق متصل، أعلن الإعلامي تامر أمين المواصفات والشروط الواجب توافرها في كل من يتقدم لممارسة مهنة السايس، CV السايس يعني. في شروط يجب أن تتوافر في اللي هيقدم على الرخصة بتاعت السايس. في واحد، إنه يكون تم 21 سنة، ادي أول شرط. تاني شرط، لازم يكون بيجيد القراءة والكتابة. 3، لازم يكون معاه رخصة قيادة سارية. 4، عدم تعاطي المخدرات، هيتعمل لهم كشف مخدرات. آخر شرط، إنه ما يكونش له سوابق في أحكام أو قضايا مخلة بالشرف. ومن أخبار كورونا، أعلنت الدكتورة هالة زايد وزيرة الصحة وفق ما نشرت بوابة الأهرام الرسمية أنه سيتم منع دخول الموظفين غير الحاصلين على لقاح كورونا إلى مقار عملهم أكتوبر المقبل، خاصة بعد رصد حالات لمتحور كورونا دلتا بلس في مصر. يأتي هذا الإعلان بعد تصريح دكتور طارق شوقي وزير التربية والتعليم أن التطعيم سيكون إجباريا للمعلمين والطلاب، فيما تساءل المواطنين سؤال بريء: هل إجبار المواطن على التطعيم بلقاحات ما زالت تحت الدراسة والتجربة يتفق مع الدستور والإعلان العالمي لحقوق الإنسان، ولا هنضطر نرفع قضايا على الوزير والوزيرة؟ ومن أخبار التعليم، شهدت المعاهد والمدارس الأزهرية إقبالا غير مسبوق على التحويل من نظام التعليم العادي إلى النظام الأزهري، خاصة بعد نتائج الثانوية العامة هذا العام وعدم وضوح الرؤية لدى كثير من المواطنين فيما يتعلق بالعام الجديد وحضور الطلاب للمدارس، حيث بلغت أعداد المتقدمين 300 ألف طالب لرياض الأطفال والمرحلة الابتدائية خلال 3 أسابيع فقط. هذا وقد تكررت مصاريف هذا العام على النحو التالي: 49 جنيه لرياض الأطفال والابتدائي، 59 جنيه للمرحلة الإعدادية، 72 جنيه للمرحلة الثانوية. انها تحول ولادها تروح المعاهد والمدارس الازهريه، ومدرسين من التربيه والتعليم يروحوا المدارس الازهريه. يبدو ان هناك شيء ما جميل او شيء محفز قوي، بدليل ان بدا التعليم الازهري يبقى هناك فيه اقبال شديد جدا جدا عليه، على تطوير مناهج ورغبه اولياء الامور في الدراسه في الازهر لما فيه من الفكر الوسطي المعتدل. الازهر يدرس نفس المواد التي يدرسها الطالب المصري في وزارة التربية والتعليم، فهو تعليم مصري 100%. فيما تساءل الطلاب المسيحيين على فيسبوك: انتوا هتسيبونا مع طارق شوقي لوحدنا ولا ايه؟ ومن أخبارنا الاقتصادية، أعلنت وزارة الداخلية القبض على أخطر عصابة لسرقة حسابات عملاء البنوك بعد استيلائهم على أكثر من 2 مليون جنيه. وقد خصصت الوزارة الرقم الساخن 1938 للإبلاغ عن أي مكالمات هاتفية تطلب من المواطنين الإفصاح عن بياناتهم البنكية، تزامنا مع العديد من حملات التوعية التي شنتها البنوك لتوعية عملائها بعدم الإفصاح عن تلك البيانات. الحمد لله أنا كل فلوسي بتتصرف يوم القبض، واللي هيطلع على حساباتي البنكية جايز أصعب عليه ويحط لي فلوس. وأخيرا مع أخبار الرياضة،
عمت الاحتفالات 100 عقبة بعد وصول درع الدوري بسلامة الله إلى دولاب بطولات الزمالك بعد غياب دام 5 سنوات. وصل الدرع ال 13 لنادي الزمالك بعد موسم طويل وشاق شهد تطبيق تقنية الفار للمرة الأولى بالدوري المصري. هذا وما زال التحفيل مستمرا على منصات التواصل الاجتماعي. الزملكاوية بيلسنوا على الأهلي ويقولوا لأن الحلال أجمل انتظرنا، والأهلوية بيقولوا عندنا منه كتير وال13 ده خدناه أيام جده شطة. فيما ظهر مرتضى منصور من جديد على الساحة متوجها بالشكر لجماهير الزمالك التي أغلقت منطقة 100 عقبة احتفالا بالدوري وهتفت باسمه. بصراحة حقه. وبتهنئة الفارس الأبيض تنتهي أخبارنا لهذا اليوم. إلى اللقاء مع أخبار جديدة طازة وبتلعب في بهجة جميل.